أحدث نظام من أنظمة تشغيل مايكروسوفت هو ويندوز 11، وهو طبعا مليء بالتحديثات والميزات الجديدة والمفيدة. عشان كده هنشوف مع بعض كيفية تحقيق أقصى استفادة من استخدام الميزات الجديدة عشان نحسن استخدامنا لويندوز 11 بشكل عام. إذا كنت مهتم بالاي تي سوليوشن أو عندك استفسار أو مشكلة خاصة بالاي تي فأهلا وسهلا بيك. أنا أحمد حمدان ودي قناة تكنوستان. مبدئيا هي دي كل النقاط اللي هنتكلم فيها في الفيديو، وهتلاقيها بنفس الشكل ده في صندوق الوصف أسفل الفيديو على هيئة بلاي ليست أو تايم لاين عشان تسهل عليك الوصول لأي نقطة انت عايز تشوفها. يعني لو مش محتاج تشوف الفيديو كله ممكن تشوف النقاط اللي انت محتاجها فقط. لما هتفتح ويندوز 11 أول مرة هتلاحظ ان قائمة ابدأ وأيقونات شريط المهام أصبحت محاذية للوسط بدلا من اليسار كما كانت في النسخ السابقة أو في ويندوز 10. وفي الغالب هو التخطيط الحالي أنسب بكتير للشاشة وبيكون ملائم للاستخدام وفيه سرعة للوصول لقائمة ابدأ والبرامج الموجودة فيها. لكن إذا كنت حابب النظام السابق فقط هتروح على أي مكان فاضي على التاسك بار أو شريط المهام وهتعمل كليك يمين بالماوس، هتختار تاسك بار سيتنج، هتفتح ليك الشاشة الخاصة بإعدادات شريط المهام، هتنزل تحت هتختار التاسك بار بيهيفير أو سلوكيات شريط المهام، هتضغط عليها. أول اختيار التاسك بار الاينمنت اللي هو المحاذاة الخاصة بالتاسك بار، هي في الوضع الحالي في الكومبو بوكس سنتر في الوسط. لو عايز تخليها على اليسار هتختار ليفت، هتبص هتلاقي ان كل الايقونات وقائمة ابدأ ترحلت لليسار كما كانت في النسخ السابقة. كان في خاصية موجودة في النسخ السابقة ألا وهي ان انا لما كنت بضغط على التايتل بار الخاص بأي ويندو وحركه من اليمين لليسار كان بيعمل مينيمايز أو تصغير لكل الشاشات المفتوحة على سطح المكتب أو كل الويندو ما عدا الشاشة الأكتف اللي أنا شغال عليها بالفعل، ودي اسمها تايتل بار ويندو شاك. طيب إزاي هنعمل لها انيبل؟ لأن هي بالفعل بشكل تلقائي بيكون معمول لها ديسيبل في ويندوز 11. عشان نعمل لها انيبل هنروح على السيتنج من خلال قائمة ابدأ، هنضغط سيتنج وبعد كده هننزل على الخيار اللي هو اسمه مالتي تاسكينج، ومن خلال المالتي تاسكينج هنضغط على تايتل بار ويندو شاك ونروح على اليمين بدل ما هو اوف هنخليه اون. طيب هنشوف هي بالفعل اون او لا. فلو حركنا التايتل بار من خلال الماوس لليمين ولليسار هنشوف هيحصل ايه بالظبط كده. الخاصية رجعت تاني وعمل مينيمايز لكل الشاشات المفتوحة خلف الشاشة اللي انا شغال عليها. لما هتضغط كليك يمين على اي ايتم او على سطح المكتب هتظهر ليك منيو مختصرة مش نفس المنيو اللي كانت موجودة في النسخ السابقة. يعني لو عملت على الدوكيومنتس مجلد الدوكيومنتس او المستندات عملت عليه كليك يمين هتظهر لي منيو مختصرة. عشان اعرض المنيو القديمة اللي كانت في ويندوز 10 والنسخ السابقة هروح على الاخر وهضغط على شو مور اوبشن. في الحالة دي هتظهر لي المنيو القديمة اللي كانت موجودة في النسخ السابقة. وأيضا على سطح المكتب نفس الفكرة، هضغط كليك يمين وهضغط على شو مور اوبشن هتظهر لي المنيو القديمة اللي كانت في ويندوز 10. في النسخ السابقة لما كنت تضغط على قائمة ابدأ كنت بتشوف بعض المجلدات نفس مجلد المستندات أو الداونلود أو البيكتشرز. طيب حاليا مش موجودين في نسخة ويندوز 11. عشان نظهرهم نعمل ايه؟ هتروح على قائمة ابدأ او ستارت وهتضغط على سيتنج، بعد كده هتختار البيرسوناليزيشن، بعد كده هتروح على قائمة ستارت او الخيار اللي هو ستارت، بعد كده هتروح على فولدرز ومن داخل الفولدرز هنا هتختار المجلدات اللي انت عايز تعمل لها عرض. يعني مثلا في عندك مجلد الخاص بالمستندات، الداونلود والميوزك والبيكتشرز والفيديو والنتورك، اي مجلد من دول انت عايزه فقط هتعمل عليه اون. يعني انا هعمل اون على
المستندات، على الداونلود، على الميوزك، على البيكتشرز، على النتورك فقط لا غير. هرجع واشوف الكلام ده ظهر ولا لا. هضغط على قائمة ستارت، هتلاقي كل المجلدات اللي انت اخترتها ظهرت عندك من تحت في قائمة ستارت. يعني ده الميوزك، وده البيكتشرز، وده المستندات. عشان اعمل تثبيت لاي ابلكيشن او اي برنامج في قائمة ستارت بنفس الشكل ده، يعني كل الابلكيشن دي متثبتة عندي في قائمة ستارت لسرعة الوصول ليها. طيب في الاول مثلا انا عايز الغي تثبيت اي ابلكيشن من دول او اي برنامج. لو عملت عليه كليك يمين وضغطت على unpin from start هيشيله من هنا. طيب في برامج تانية انا عايز اعمل لها بن للستارت او لقائمة ابدأ. هروح مثلا على الاول ابلكيشن، هيظهر لي كل البرامج والتطبيقات المثبتة عندي على الجهاز. هختار اي ابلكيشن، مثلا ابلكيشن الساعة، وعملت عليه كليك يمين. هو بالفعل طلع لي هنا unpin from start، معنى ذلك هو موجود في قائمة start. طيب الكاميرا مش موجود، هضغط عليه pin to start، هيروح على، يعني لو عملت باك هيروح على قائمة start، هلاقي هنا الكاميرا جه معايا. طيب كمان ممكن ارتب الايقونات دي فقط بالضغط على الماوس وتحريكها داخل المربع. استطيع ان انا ارتب كل الايقونات حسب ما انا شايف. طيب كمان ممكن من خلال الفولدر استطيع ان انا اعمل بن داخل الستارت لاي ابلكيشن او اي برنامج او اي فولدر. مثلا الاني ديسك، برنامج الاني ديسك عايز اعمل له بن داخل قائمة ستارت او في قائمة ابدأ. هعمل عليه كليك يمين وهختار بن تو ستارت. هروح على قائمة ابدأ او قائمة ستارت، هلاقي الاني ديسك ظاهر وموجود معايا في قائمة ستارت. في حالة انك فاتح اكتر من نافذة ومحتاج تعمل عرض لجميع النوافذ المفتوحة بدل ما تتنقل من نافذة لاخرى، فقط هتروح على التايتل بار الخاص باي نافذة فيهم وهتعمل كليك يمين على الايكون اللي هو خاص بالتكبير او الماكسمايز. لما هتعمل عليه كليك يمين هتظهر ليك كل طرق العرض المتاحة. انا مثلا فاتح 4 نوافذ، فانا لو اخترت الشكل الرباعي هيعرض لي النوافذ كلهم في شكل رباعي. طيب هنا النافذة التانية فيها 3 نوافذ، عشان مثلا هنا في الصور البيكتشرز والمستندات وماي كمبيوتر، عايز ماي كمبيوتر يظهرها في واحد من النوافذ دي، هضغط عليها هتطلع معايا في النافذة اللي انا اخترتها. تمام. عايز هنا اظهر البيكتشر، هضغط على بيكتشر هتظهر معايا البيكتشر هنا، وكمان المستندات لو ضغطت عليها كده عمل لي عرض لكل النوافذ اللي انا فاتحها في شاشة واحدة. وممكن طبعا التبديل ما بين طرق العرض المتاحة الاخرى. انت لو عملت كليك يمين هيظهر لك كل طرق العرض. تمام. او انك انت لو وقفت بالماوس على زر التكبير هيظهر لك برضو طرق العرض المتاحة. طريقة فتح المنيو السرية الخاصة بقائمة ابدأ من خلال كليك يمين على قائمة ستارت او قائمة ابدأ، هتظهر معايا القائمة اللي فيها اغلب السيتنج الخاصة بالويندو، نفس الديفايس مانجر مثلا او السيستم او الايفنت فيور او التاسك مانجر او الفايل اكسبلورر مثلا، السيتنج، الباور اوبشن. اغلب السيتنج هتلاقيها موجودة في القائمة السرية لقائمة ابدأ من خلال كليك يمين. ولو انت عارف انت عايز تروح لاي اوبشن من دول ممكن من خلال البحث، ولكن الاسرع ان انت بتروح من خلال كليك يمين على قائمة ستارت. تخصيص الاعدادات السريعة اللي موجودة على التاسك بار ناحية اليمين، لو رحت مثلا على ايقونة الشبكة وعملت كليك بالماوس هيظهر معايا ديالوج في كل الايقونات الخاصة بالاعدادات السريعة. في عندك اعداد خاص بالشبكة وفي بالبلوتوث وفي مثلا اللغة، في عندك ايقونات كتير من خلالها بتعمل اعدادات سريعة. مثلا الصوت، تعلي الصوت، توطي الصوت، في عندك الاضاءة مثلا الخاصة بالشاشة، كل الكلام ده. طيب ازاي اعمل تخصيص للايقونات دي او للسيتنج دي؟
من خلال القلم الموجود اسفل الديالوج اللي هو اسمه Edit Quick Setting. لو ضغطت عليه في الحالة دي هيديني امكانية ان انا ممكن اشيل اي ايقونة من دول. تمام. ولو ضغطت على Add علامة الزائد الموجودة في الاسفل برضو هقدر اضيف اي ايقونة اخرى. مثلا انا حاليا مش محتاج الموبايل هوت سبوت، لو عملت على رمز البن ده ضغطت عليه هيشيله من القائمة. تمام. ولو ضغطت على اد هضيف مكانه مثلا البلوتوث، هيضيف لي كمان مكانه البلوتوث. ولو عملت ضن كده هيحفظ التخصيص اللي انا عملته. تمام. ولو ضغطت على رمز الترس ده هيوديني للسيتنج كلها الخاصة بالاعدادات السريعة. طريقة إخفاء أو إظهار أيقونة الويدجت أو أيقونة الشات. لو رحت مثلا على أيقونة الشات وعملت كليك يمين مش هيظهر معاك أي شيء. مثلا شايف الإكسبلورر، لو عملت كليك يمين هيدي لك إمكانية إن أنا أعمل له أنبن وأشيله من التاسك بار. أو مثلا لو عملت على الإكسبلورر مثلا كليك يمين هيظهر معايا كمان إن أنا ممكن أشيله من التاسك بار. لكن الشات ما بيدينيش اي اختيار ان انا اشيله من على التاسك بار. وكمان الويدجت لو انا عملت عليها كليك يمين مش هيظهر معايا اي شيء. طيب ازاي انا اعمل لهم هايد او اخفيهم؟ من خلال السيتنج في قائمة ستارت هروح على السيتنج، بعد كده هروح على البيرسوناليزيشن وهنزل هروح كمان على التاسك بار. التاسك بار هلاقي فيه 4 ايقونات رئيسية: السيرش، التاسك فيو والويدجت والشات. لو عملت عليهم ديسيبل او اوف هيشيلهم من عندي على التاسك بار، وكمان لو عملت لهم اون هيظهروا تاني مرة. عشان تتحكم بدرجة الصوت الخاصة بكل ابليكيشن انت فاتحه، مثلا احنا فاتحين الجوجل كروم وفاتحين عليه اليوتيوب، عشان اتحكم فقط بدرجة الصوت او الفوليوم الخاص بالجوجل كروم هروح من خلال ايقونة الصوت الموجودة على التاسك بار واعمل كليك يمين وهضغط على اوبن فوليوم ميكسر. هيطلع لي هنا درجة الصوت الخاصة بالجوجل كروم، اقدر اتحكم فيها اعلي او اوطي الصوت الخاص بالجوجل كروم فقط. الفوكس اسيست بمعنى مساعد التركيز. الخاصية مش جديدة ولا حاجة، كانت موجودة في ويندوز 10 وكمان كانت موجودة قبل ويندوز 10 باسم ساعات الصمت. دايما على الجهاز انت وشغال على الجهاز بيجي لك اشعارات كتير من كل البرامج الموجودة عندك على الجهاز، كمثال مثلا الانتي فيروس او اي برنامج اخر. تمام. في ساعات انت بتكون محتاج فيها التركيز، مش عايز اي اشعار او مش عايز اي بوب اب مثلا نوتيفيكيشن تجيلك. ممكن بتكون بتعمل عرض تقديمي مثلا ومش عايز اي اشعار يجيلك يطلعك من التركيز اللي انت فيه، او ان انت مثلا عامل الشاشة الخاصة بالعرض ملء الشاشة، فلو جالك بوب اب نوتيفيكيشن هيخلي مثلا الفول سكرين اللي انت عامله يروح. تمام. طيب فهي الخاصية بتمنع مثلا، بتحدد وقت معين او بتعمل لها ايقاف تماما، بتمنع اي نوتيفيكيشن تجيلك او اي اشعارات تجيلك من كل البرامج الموجودة عندك. طيب هنروح نشوف ازاي بتتعمل. من خلال قائمة ستارت هتروح على سيتنج وفي السيستم هتلاقي الفوكس اسيست. الفوكس اسيست موجود فيها اوف، بمعنى كل الاشعارات بتجيلك. طالما انت عامل لها اوف معنى ذلك ان كل الاشعارات بتجيلك مفيش اي مشكلة. طيب انا هعملها البريوريتي اونلي، مثلا ان انا هختار بعض البرامج فقط هي اللي يجيلي منها. تمام. والباقي لا. او ان انا مثلا اعمل الارم اونلي. الارم اونلي معنى ذلك هيجي لي بس التنبيهات، لو في تنبيه معين هو اللي هيجي لي. تمام. او ممكن اختار رول من الموجودين ان انا ممكن في وقت معين من الساعة كذا للساعة كذا مثلا اعمل لها ايقاف، وبعد الساعات اللي انا هحددها تشتغل عادي تاني. تمام. او ان انا اختار اي رول من الموجودين. طيب احنا مثلا لو اخترنا ممكن when I'm playing a game، ان انا ممكن انا وبلعب جيم. تمام. انا هعمل لها on وهقول له بس البريوريتي، البرامج اللي انا عامل لها اولوية ان هي يجي لي منها، ولا بس هخليها الارم بس التنبيه بس. انا وبلعب جيم ما تجيبليش اي اخطار او اي نوتيفيكيشن يطلع لي، فقط بس لما يكون في تنبيه. تمام. دي الفكرة الخاصة بالفوكس اسيست او بمساعد التركيز.
تشغيل التاتش كيبورد او تغيير السيم او الالوان الخاصه بيها. طيب الويندوز طبعا في كيبورد تاتش مدمجه معاه، ازاي اشغلها وازاي اغير الالوان بتاعتها؟ هي المفروض بتكون موجوده في الكورنر من تحت في على التاسك بار، فطالما هي مش موجوده معنى ذلك هي كده معمول لها اوف. اشغلها ازاي؟ كليك يمين على اي مكان فاضي على التاسك بار، هختار تاسك بار سيتنج، هتلاقيها ضمن الايقونات اللي هي المفروض موجوده في الكورنر، هتلاقي تاتش كيبورد، هي معمول لها اوف. لو عملت لها اون هتلاقيها ظهرت عندك تحت على التاسك بار، هضغط عليها هتشتغل معاك، تمام. طيب اغير ازاي الالوان بتاعتها؟ من الايقون اللي هو ايقون الترس ده اللي على اليسار من فوق، هضغط عليه هتلاقي مجموعه من الاوبشن او الخيارات، ممكن تختار منها اللي انت عايزه. بس احنا مثلا عايزين نغير الالوان، هتروح على السيم اند ريسايز ان انا اغير حجمها واللون الخاص بيها. فعندك كل الالوان دي الموجوده خاصه بالتاتش كيبورد، هتختار منها اللي انت عايزه. الاشعارات او النوتيفيكيشنز، قلنا سابقا ان بتجيلك دايما اشعارات من الويندوز من البرامج المثبته عندك على الجهاز بالشكل ده، من ناحيه التاسك بار على اليمين دايما يطلع لك نوتيفيكيشنز على هيئه بوب اب. تمام. طيب ازاي اتحكم فيها؟ ازاي اعمل لها ايقاف او تشغيل؟ هنروح على قائمه ابدا او ستارت وهنضغط على سيتنج، بعد كده هنروح على النوتيفيكيشنز. بالاساس الخاصيه معمول لها اون، تمام. فانا لو عملت لها اوف هو كده هيعمل ايقاف لكل الاشعارات من كل الابلكيشن، تمام. لكن بالاساس بيتعمل لها اون، وهختار اي ابلكيشن يجي لي منه اشعار او لا من خلال ان انا اخليه اون او اوف. احيانا بتظهر لي اعلانات غير مرغوب فيها او اشعارات، دايما بتظهر على اليمين في الكورنر. نفس طريقة الإشعارات بتجيلي إعلانات غير مرغوب فيها. بتيجي منين؟ بتيجي دايما في الغالب بتيجي إما من مايكروسوفت أو من أي برنامج أنا مثبته على الجهاز أو من خلال موقع أنا زرته على الإنترنت. تمام. إزاي أعمل إيقاف أو تشغيل للإعلانات الغير مرغوب فيها؟ من خلال هتروح على قائمة ستارت وبعد كده سيتنج، هتروح على البرايفسي اند سيكيورتي، هتروح على الجنرال اللي هي تحت ويندوز بيرميشن جنرال، هتلغي كل الصلاحيات الممنوحة لإظهار الإعلانات الغير مرغوب فيها. تمام. بالشكل ده هتعمل لهم كلهم اوف. في الحالة دي الويندوز مش هيسمح لأي ابلكيشن ان هو يظهر لك اي اعلان.